صباح الخير. نسي ال porte-monnaie تبعك معي. ناطر تليفونك. شو؟ ايه وحياتك صار لي ساعة ناطرك. سألي جوزيف. طيب خلص بلا سؤال، يلا بدي بدك تاخده. هلا ماني فاضي، هلا قاعد عم بشرب قهوة. جوزيف عم يبصر لي، بقول لي طلع لك كرسي، بنت حلوة كتير واقفة على الشباك عم تطلع عليك بس مش شايفتها. وحياتي في دبانة على مخي كمان. طافي سيارتها بمحل ممنوع الوقوف، كاية بدركة، قاعد عم يتفرج عليها بدل ما يقوم يعمل لها زبط. عجبتك هاي؟ طيب bye bye. Sorry. صدق؟ Sorry. Sorry. بعد في شيء؟ Please بس في مجال تمضي لي على هودي اعمل معروف؟ وين؟ تفضلي هون please. تفضلي. خلص؟ لا sorry please بعد هون ال system جديد معلش. قلت انا. بعتذر. ميرسي لك. غيره. ميرسي. نمشي please؟ يلا. Sorry تحب اوصلك على شي محل؟ نعم خيي؟ تحب اوصلك على شي محل؟ لا ميرسي كلك ذوق. Il était une fois une maison. طارق قوم رد على التليفون. طارق قوم رد على التليفون. Une. يلا ليها ليها. الو. ايه با. Mom؟ منا هون. ما بعرف. يحيى عم تحشش عند الجيران. يا صفا عمرك. الو. ايه شو بيه؟ مشغولة، مقبورة بالمطبخ عم اشتغل، شو بدك؟ شو؟ ليه؟ ليه تقعد الولاد؟ مين قال لك تقعد الولاد تغير رأيك اخر تكة؟ ايه يعطيك العافية. طب خلص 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 فيك تحل عني؟ خلص يلا bye. يلا يلا قوم عوضتك، يلا يلا قوم عوضتك، دخلي قوم عوضتك، ما خليني اشوف صورة وشكم. يلا مش فاضيكم دايكم، مش فاضيكم، بدي اخذ صاحبته على البحر هلا. Bonjour. اهلا. بدي ارجع اعمل brushing لشعري. ايه okay تفضلي. Okay. Bonjour. بونجورين، تفضلي. sorry تأخرت عليكي. okay بسيطة. مسيو شار، يا مسيو شار، خليها تظهرني لبرا. لك لا راسك على ايد هيك يقطع هيك راس يا قردي. إذا بخليكي تطلعي اليوم الله لا يخليني. والله بدهاش كثير. Ici la manche ici. لك في ناس ناطريني يا عمي، بدي اروح اتعشى. ناطرينك؟ ديار البلي ناطرينك. هلا بقول لك، هلا بدبرك. لك الطيارة رح تقلق يا عمي، صرنا بالليل نحن. صارت بدها تسافر. هلا لوين بدك تسافري؟ بدي طلعك على السما. هلا بلم عليك الجيران ها لينتفوكي تنتيف. يا روز، الله يلعن اللي سميك يا جسم. Excusez-moi. هلا بفرجيكي. إذا فشلتي لي الزبونات شو بنعمل؟ اطلع لفوق. لك الطيارة رح تقلع. هيا طيارة هيدي لوين بدك تطيري؟ عزومة على العشاء لو ما ايه على العشاء، ايه كلهم ناطرينك، ايه. ناطرين. إذا فشلتي لي هن مين بتعملنا دعك مين بتعملنا؟ Excusez-moi, monsieur. Excusez-moi. Le pantalon, c'est bien comme ça? J'aimerais les raccourcir encore un peu, s'il vous plaît. Plus que ça? Oui, oui, j'aime. Ah si? هيك بدك إياه؟ Très bien, très bien. حلوة. N'est-ce pas? حلوة. الله يساعدنا بعد ما خطي. وليد، please حبيبي بتقوم بالتلفون من ال entrée. معلش ليه؟ ما بعرف إذا تليفوني ماشي، please. خلص قوم شوف شو بدها اختها. سكر سكر. Okay. شو وين رايحة؟ هلا بجي.